السلام عليكم اخواني اخواتي، سلام الله عليكم. انا ما كنتم مرحبا بالجميع. نتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده يا رب امين. اخوان ديالي، هذا الفيديو هذا نتمنى انه يوصل الالاف ديال الناس. ممكن اخوان ديالي اننا نوصلوا هذه النصيحه، هذا الميساج للالاف ديال الناس اللي ممكن انهم يفقدوا العمل ديالهم ولا يفقدوا الاقامه ديالهم هنا في اسبانيا. الحمد لله انا كنت درت شي 4 ولا 5 ديال الفيديوهات في نفس السياق على الاقامه الاسبانيه، خصوصا الناس اللي كانوا مشاو للمغرب ووقع لهم مشاكل في المغرب في الظروف ديال الفيروس ديال كورونا. الحمد لله بزاف ديال الناس اللي تبعوا الخطوات اللي كنت شرحت لهم في الفيديوهات ورجعوا ودخلوا لاسبانيا. وثانيه بزاف ديال الناس اللي وصلهم فيديوهات اللي تكلمت على الناس اللي كانوا سمحوا في الاقامه ديالهم في المغرب 7 سنوات 8 سنوات 10 سنوات، خصوصا الناس اللي عندهم لارغا دوراسيون الاقامه ديال 5 سنوات. الحمد لله مشاو الناس دفعوا في القنصليات وتحصلوا على الفيزا ودخلوا لاسبانيا وترجعت لهم الاقامه ديالهم وراهم بخير وعلى خير. باقي الاخوان ديالي هذاك قانون باقي، يعني الناس اللي مشاو للمغرب وسمحوا في الاقامات كانوا سمحوا في الاقامه ديالهم، خوتي ما عليكم غير تمشيو للقنصليه ديال اسبانيا في المغرب وتشدوا موعد ديال الفيزا روتور الاخوان ديالي، وان شاء الله بحول الله يسهل عليكم ربي. الموضوع ديالنا تقريبا خوتي عنده نفس السياق، يعني نفس المشكل على مجموعه ديال الناس اللي فقدوا الاقامه ديالهم. كانت خوتي راه كاين ازيد من 4000 شخص اللي فقد الاقامه ديالو، ونتمناو ان يتبارطاج هذا الفيديو على نطاق واسع باش توصل للمعلومه للالاف ديال الناس اللي ما خبرهمش ممكن انهم يفقدوا الاقامه ديالهم هما خارج اسبانيا. خوتي هنايا ممكن بزاف ديال الناس اللي يقول لك هذا الفيديو هذا ممكن احنا كل شيء مغاربه وكل شيء خوت. غادي نتكلموا على واحد الفئه ديال الناس اللي في الجنوب ديال المغرب، في الصحراء ديال المغرب. كاين بهم الناس اللي تحت الرايه المغربيه، وكاين بهم الناس اللي خوتي هما تابعين ديال البوليزاريو. المهم ان شاء الله في الاخير كامل غادي توحد القلوب وتوحد يعني عالم واحد تحت الرايه المغربيه الاخوان ديالي. المهم راه كاين خوتي بزاف ديال الناس اللي كيهمهم الامر وساكنين في الصحراء المغربيه وعندهم الإقامة المغربية، عندهم لاكارت ناسيونال المغربي وعندهم الإقامة الإسبانية. هاد السنة هذه راه إسبانيا راه حيدت الآلاف ديال الناس، قرابة 4000 شخص اللي حيدوا لهم الإقامة ديالهم. الناس ديال الصحراء، الناس اللي ساكنين في المدن ديال الصحراء راه لقاو مشاكل، وهاد المشاكل راه كنت انا تكلمنا عليها. كنت انا تكلمت واحد الوقت قلت لكم اودي راه اسبانيا ها شنو دارت مع الناس ديال البوليزاريو، راه حيدوا لهم يعني الاقامه ديالهم. وخوتي راه في الصحراء راه ماشي غير البوليزاريو اللي ساكنين تما، الحمد لله في الصحراء المغربيه راهم كاين الناس يعني اللي ديال البوليزاريو، وكاين الناس اللي كيبغيو بلادهم هو المغرب. والناس اللي ساكنين يعني في الاقاليم الجنوبيه راه 90% الحمد لله راه كيبغيو بلادنا ومؤيدين الحكم الذاتي. وحتى الناس يعني اللي غرر بهم وما باغيينش ان عندهم شي فكره اخرى ولا، نتمنى ان شاء الله بحول الله انهم يرجعوا للصواب. المهم حنا الفكره ديالنا والفيديوهات ديالنا اننا بغينا نوصلوا ميساج للناس يردوا بالهم، واللي راهم هذه الفئه اللي نتكلموا عليها اللي راهم خارج ارض يعني خارج اسبانيا، ما عليهم انهم غير يدخلوا لاسبانيا. يعني ضروري خاصكم تدخلوا لاسبانيا قبل ما ديروا رونوفاسيون ديال الاقامه ديالكم، لانهم غادي يحيدوا لكم اخوان الاقامه ديالكم، لانهم كاين مشاكل. خصوصا الناس اللي دفعوا الاقامه من 2016، اللي دفعوا الاقامه في 2016 اخوان حتى 2022 لحد الان كل شيء ولا كل شيء راهم يديروا لهم يعني كل شيء كيتحيدوا لهم الاخوه الاقامه ديالهم. علاش؟ لان هاد الناس هادو تقريبا باش طلعوا، هاد الناس هادو اغلبيه ديال هاد الناس هادو راهم طلعوا بواحد القانون اللي دايره اسبانيا، يعني كانوا تحت الحكم الاسباني في الصحراء المغربيه. الناس اللي عندهم شي حاجه كتثبت بانهم تزادوا في 1976 1975 1974 وبقاو هكاك يعني حتى الحكم يعني فوقاش ان الوقت اللي دخلت اسبانيا استعمرت الصحراء، يعني من 76 نهبطوا الاخوان تدريجيا كل شيء السنوات. الناس اللي عندهم وثائق كتثبت بانهم تزادوا في الصحراء وتحت يعني العالم الاسباني.
هنايا كانوا بزاف ديال الناس الاباء ديالهم الجدود ديالهم او لا استافدوا بالاقامه الاسبانيه. كاين اللي تحصل مباشره على الجنسيه الاسبانيه، كاين اللي تحصل غير الاقامه تدريجيا سنه سنتين 5 سنوات كما حتى حنا الاخوان ديالي. بعد الخروقات دارت في هاد الملفات هذا، بعض الخروقات يعني كانوا الناس ديال الصحراء مثلا عندهم العائلات ديالهم وبقاو كيديروا التزوير، بعض الناس اللي داروا التزوير وبعض الناس اللي ما داروش التزوير. ان الناس اللي داروا التزوير ولكن هنايا ملي كتشوف الحكومه الاسبانيه ملي كتشوف واحد التاريخ مثلا من 2016 2017 2018 كاين بزاف ديال التزوير، هنا كيقول لك يعني كل شيء وخاصنا يعني نوقفوا كل شيء. يعني هما راه موقفين كل شيء. الناس اللي تحصلوا على الاقامه ديالهم من 2016 لهنايا كل شيء راه معطيهم دينيغاتو، كل شيء كياخذ دينيغاتو. يعني شنو خاصكم ديروا؟ خاصكم تجيبوا الاثبات الشرعي، خاصكم تبحثوا في الارشيفات. الارشيف كاين في المغرب ولا الارشيف كاين هنا في اسبانيا، تثبتوا بانكم فعلا دانيتوا في المغرب تحت الرايه الاسبانيه ولا تحت الحكم الاسباني. فهمتوا؟ يعني واخا يعني المساله الخضراء دارت في 1975 ولكن الاسبان راه ما خرجوش ديك الساعه في نفس ذاك الوقت، راه كانوا باقي الاسبان كيخرجوا تدريجيا وباقي الناس كيتزادوا وكلشي كيتقيد تمايا. يعني ماشي حنا كنقولوا في 1975 صافي نهار المساله الخضراء نهار كلشي انه بقى الحكم تحت الرايه المغربيه. كانوا باقي الاخوان بزاف ديال الناس اللي كيثبتوا بانهم تزادوا في 1976 ولكن مقيدين في الدفتر يعني ولا في تحت العالم ولا الدوله الاسبانيه في المغرب. هنا خوتي الناس اللي تحصلوا على الاقامه من 2016 لهنايا الاخوان راهم كل شيء كيعطيهم الدينيغاتو، يعني اللي راه في المغرب ولا اللي راه في الجزائر ولا اللي راه في شي دوله اخرى اللي عنده الاقامه ممكن لارغا دوراسيون، ممكن الاقامه ديال عام ولا عامين او لا، خاصو يستعد الاسوأ. لانه كل شيء بحال مثلا حنا كنتكلموا غير على غرناطه، الاخبار اللي جاتني خوتي من غرناطه تقريبا ما بين 3000 4000 واحد، هذه غير في الجهه ديال غرناطه اللي عطاهم دينيغاتو. كل شيء كيمشي كيعطيو دينيغاتو. كاين واحد الحكم صدر يعني ولا بعض الجهات ولا بعض المحامين اللي داروا واحد الطعن في هذا القانون هذا اللي صدر على هذا الشيء كل شيء يعطيو دينيغاتو. لحد الان مازال خوتي ما كاينش يعني شي جواب مقنع من المحكمه الجهه ديال طوليدو انها مازال انها ما حكمتش شي حكم نهائي واش يرجعوا لهم الاقامه او لا ما يرجعوا لهمش. علاش؟ كاين اللي ما غاديش يرجعوا له انه الا تثبت بانه راه داير تخرويض يعني عنده وثائق مزوره، هذه حاله. وكاين الناس اللي دخلوا وخدموا، يعني خدموا الناس اللي عندهم اللي خدموا بالاقامه ديال عام عامين اقل من 3 سنين، كانوا كيخدموا بالريغو لابورال يعني سنه اقل من 3 سنين، اللي عندهم الاقامه اقل من 3 سنين كانوا كيتمشاو يعني يخدموا بالريغو لابورال. والناس اللي دازوا فوق 3 سنين كانوا كيخدموا بالريغو سوسيال. هاد الناس هادو ممكن اللي خدموا بهاد جوج ديال القوانين انهم خدموا، ممكن خوتي على حساب انا المعلومات اللي عندي راه ممكن يرجعوا لكم الوثائق ديالكم واحد 90% 80%، يرجعوا لكم الاقامه ديالكم واخا انكم حيدوا لكم الاقامه وعطاكم كما قلت لكم راه ما بين 3000 الى 4000. هذه كاين غير في غرناطه، مرة الرقم يكون اكثر لان الناس ديال الصحراء متواجدين في جدار طوليدو بزاف، غرناطه طوليدو متواجدين تما بزاف. الناس اللي ما خدموا والو، الناس اللي ما خدموش حتى شي حاجه خاصكم تثبتوا. الناس اللي دخلوا عندهم الاقامه ديال عامين قل من 5 سنوات او لو حتى عندهم الاقامه ديال 5 سنوات ما عندكمش كاع الطا ما خدمتوش بحال كاين بنات نساء وداك الشيء، خاصكم خوتي انكم تجيبوا الاثبات، خاصكم تجيبوا الاثبات من السجل كما قلت لكم في الاول. يعني خاصكم تثبتوا بان الوثائق ديالكم راه ماشي مزوره، يعني كما نقولوا حنايا راه ماشي بحال مثلا دخلت واحد 600,000 واحد اللي دخلت في هذا ما بين 2016 حتى 2022، يعني 600,000 واحد ولا 700 اقل ولا اكثر، يعني راه ماشي كلشي عندهم الوثائق مزوره. ولكن هنا القانون الاسباني حسبكم كلشي بحال عندكم كلشي مزور. يعني خاصكم تثبتوا للسلطات الاسبانيه ان عندكم وثائق يعني ماشي مزوره.
وثائق صحيحه. يعني خاصكم ترجعوا الارشيف، ممكن يكون عند السلطات المغربيه في المغرب، ممكن الاغلبيه ديال الناس راه عندهم الاهل ديالهم والابوين ديالهم، الام والاب وداك الشيء ممكن واجدينها في اسبانيا، حتى هما يبحثوا لكم على في الارشيف الاسباني. ما عرفش اش مدينه يكون ممكن يكون يعني السجل ديال الناس ديال الارشيف ديال الناس ديال الصحراء، راه لابد 100% يكون موجود يعني في بعض المدن الاسبانيه. ممكن في مدريد ممكن تبحثوا وكتجيبوا الادله دامغه بانكم تزاديتوا في المغرب تحت الحكم الاسباني، باش الخوتي انكم يرجعوا لكم الاقامه ديالكم. هما كل شيء كما شرط قلت لكم يعني داروكم في خانه واحده وحكموا عليكم بانكم كل شيء درتوا تزوير ودخلتوا بشواهد ووثائق مزوره وتحصلتوا بالاقامه الاسبانيه بطريقه غير قانونيه. لهذا خوتي خاصكم ديروا الطعن وتشوفوا الوثائق. اما اللي ما تبتش انه ما قدمش الوثائق راه صافي تحيد له الاقامه ديالو. وثاني شوفوا ممكن تلقاو شي وسيله اخرى باش ترجعوا الاقامه ديالكم. ممكن انكم تخدموا بكونطرات، ديروا الاقدميه والكونطرا وهذه وتطلعوا الا ما تحكمش عليكم شي حكم بانكم خالفتوا قانون الاسباني. يعني الا تحكم عليكم بانكم خالفتوا القانون الاسباني بالتزوير هذه وهذه، راه ممكن يعطيكم الطرد من اسبانيا اخوتي. يعني ضروري الانسان يشوف ويسول ما هو الطريق الانسب الصحيح باش ترجعوا الاقامه ديالكم. باش ما وخوتي انا كنقول لكم لان انا الناس اللي عطاوني معلومات، خصوصا واحد الشخص اللي اتصل بي وقال لي راه كاين بزاف ديال الناس اللي ما في خبرهم حتى شي حاجه وراهم خارج اسبانيا، ما كانش في اسبانيا. دركي واش عندهم الحق انهم يدخلوا لاسبانيا ولا ما يدخلوش؟ لان بزاف ديال الناس اللي ما عارفينش يعني تحكم عليهم غيابي. راه كاين بزاف الناس اللي تحكم عليهم غيابي، بحال هذا الشخص انا اللي اتصل بيا كان نسلم عليه سي محمد من الصحراء. يعني هو في الانترنت خرج له الدينيغاتو، هو عنده الاقامه ديالو حتى 2024 عاد يدير رينوفاسيون، ولكن منين سمع الاخبار وداك الشيء هو دخل الانترنت وشاف لقى عنده الدينيغاتو الاقامه ديالو، واخا هي الاخوان ديالو الاقامه صالحه حتى 2024 عاد يدير رينوفاسيون، ولكن منين هو دخل بغى يشوف على الاقامه ديالو لقاها دينيغاتو. هنايا واش عنده الحق انه يدخل اسبانيا ولا ما يدخلش؟ انا المهم كنقول لكم يعني الناس اللي مازال ما داروش رينوفاسيون باقي ومتواجدين في المغرب او لا في الجزائر او لا في شي دوله اخرى، ولا خاصكم تدخلوا لاسبانيا يعني قبل ما ديروا رينوفاسيون. يعني الى ممكن، لان الناس ديال الحدود ديال ملي كتدخلوا لاسبانيا راه نتوما الاقامه ديالكم ساريه المفعول، خدامه الاقامه ديالكم، ممكن انها ما تطلع لكمش دينيغاتو، ممكن ما تطلعش الاسباني، ممكن انكم كتدخلوا وكيخبروكم يعني في الديوانه في الشرطه ديال الحدود يقول لكم نتوما راه عندكم مشكل في الاقامه ديالكم، سيروا ديروا التسويه الاقامه ديالكم، عندكم مشاكل. فهمتوا اخوتي؟ يعني ممكن ان الناس اللي راهم على برا وتزادوا يعني في الصحراء وعندهم ودفعوا كيتثبتوا بان الاباء ديالهم او الامهات ديالهم او هما تزادوا يعني في المناطق ديال اللي كانت السيطره ديالها ديال انذاك قبل 76 السلطات الاسبانيه. خوتي راه كلشي كما قلت لكم في الاول اعطاهم الدينيغادو، ونتمنى ان الميساج يوصل لمجموعه ديال الناس. نتمنى خوتي انكم تبارطاجيو باش المعلومه توصل. ممكن ان نقضوا الالاف ديال الناس اللي ما عارفينش شنو راه واقع في الاقامه ديالهم. الاقامه ديالهم راه فيها الدينيغادو وهما بحسب لهم ان الامور غاديه بخير وعلى خير، ولكن نهار يبغيو يديروا رينوفاسيون انهم كلشي الاخوان. ونكد لكم ونقول لكم واخا ان هذا الشيء راه يعني ما تفهموش كاع، راه كاين بزاف ديال الناس اللي عندهم مشكل في الاقامه ديالهم، واخا هي واخا كتشوف النيي ريزيدنسيا باقي ما توفالكش، يعني باقي ما توفالكش مثل باقي فيها عام. ممكن انت عندك الاقامه ديالك فيها شي مشكل، كتمشي كدير الطا الطا ما تفوتلكش، ما يقبلوكش تفوت لك الطا، يعني عندك مشكل في الاقامه ديالك ويوقفوها لك. خوتي واخا الناس كيمشيو الناس كيخدموا بالاقامه هي موقفه اوتوماتيكيا، عندهم موقفه،
ولكن الناس كتفوت لهم الطا كيخدموا كيبروفيتشيو بهم كيخدموا، ونهار اللي كيبغيو يمشيو يديروا الرونوفاسيون تما ما بغاوش يبدلوها. يعني كان من الاحسن عندك مشكل في الاقامه ملي كتمشي دير الطا ما تدوزلكش، الطا اوتوماتيكون ما تدوزلكش. علاش؟ يقول لك اودي عندك مشكل في الاقامه ديالك، ولكن خوتي الناس ديال الصحراء الاقامه الطا كدوز لهم، الطا كدوز لهم كيخدموا. فين الا بغيت تعرف ان واش عندك مشكل في الاقامه ديالك، خاصك تدخل في باغينا ويب في الانترنت وتشوف الاقامه ديالك، كتطلع لك يعني واش الاقامه ديالك راه موقفه او لا ما موقفاش، او لا باش تعرف بان عندك مشكل او لا ما عندك مشكل. حتى نهار كتمشي دير التغيير ديال الاقامه ديالك الرونوفاسيون عاد كتعرف بان راه الاقامه ديالك موقفه من مدها شحال، وهذا المشكل انك تحصلت على الاقامه بواحد الطريقه غير قانونيه. الاخوان ديالي هذا هو اللي كاين في الفيديو. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو وتساعدوا الالاف ديال الناس، كما ساعدتوا الاخوان الناس اللي كانوا في المغرب عالقين، وكما ساعدتوا الناس اللي كانوا سمحوا في الاقامه ديالهم والحمد لله انهم وصلوا هنايا. وكنوجه لكم حتى التحيه. بزاف ديال الناس اللي كيتصلوا بيا لحد الان وكيشكروني، حتى انا كنشكركم والمجهودات ديالكم وبالاسئله وهذاك الشيء. كل واحد والمشكل ديالو كنتبادلوا الافكار وداك الشيء وكتوصل المعلومه، وبزاف ديال الناس اللي كيسهل على خوتي. شكرا، السلام عليكم.